أنا محمود خالد، والنهاردة هنحل مع بعض الأسئلة اللي على كورس السي على موقع جمالتك. ادخل على موقع جمالتك، ادخل على جوجل الأول، اكتب جمال، ادخل على كورسات، كورسز، سي بروجرامينج، ليسن 2. هننزل عند شو ادفانسد اكسرسايز، حصة رقم 7. السؤال بيقول ايه؟ Aries program. Sharif wanted to make some modifications in his room and want to determine the area of the room required. Make a program that assign two variable. The first for the width of the room and the second for is lane. Multiplying the two number to calculate the area and then printing the result at the end. تمام. فهمت انا من السؤال ان في شريف عايز يقيس حجم اوضه عنده في الشقه او في البيت، فاحنا عايزين نحجز متغيرين كل متغير المتغير الاول يعني العرض، والمتغير التاني يعني الطول. فهو عايز يقيس حجم العرض في الطول او الطول في العرض علشان يشوف حجم الاوضه المربع بيساوي كام. احنا ممكن نترجم السؤال كمان نشوف انا ترجمت صح ولا غلط. هنا بيقول لك برنامج المناطق. شريف عايز يعدل في المكان بتاعه اللي هي الأوضة بتاعته، وعايز يحدد مساحة الأوضة بتاعته. فهنا بيقول لك ايه؟ شوف الجزء ده بيقول ايه. عايزين نعمل برنامج فيه متغيرين. المتغير الأول زي ما أنا قلت برنامج فيه متغيرين. الأول هيعرض الأوضة، الأول هياخد عرض الأوضة والتاني لطولها، فهنضرب الرقمين في بعض عشان نحسب المساحة، وبعدين نطبع الناتج ده على الشاشة. يبقى احنا عايزين نضرب العرض في الطول. المتغير الأول بيساوي العرض والمتغير التاني بيساوي الطول، فهنضرب الاتنين في بعض هيطلع لك مساحة الأوضة، فعشان هو يعرف يعمل تعديلاته عليها. ننسخ السؤال ده، ندخل على موقع ريبل. كيو دي انا كنت عاملها ككرييت ريبل عادي، ولكن هي بسجل على كل الاسئله بتاعتي. فانت لو اول مره تتفرج على الفيديو ممكن تعمل كرييت ريبل، تختار اللغه اللي هتحل بيها السؤال، وبعدين تكتب النيم، تدوس كرييت ريبل، هيفتح معاك ريبل عادي. بس انا عامل واحده قبل كده فبحل عليها الاسئله. نحوش الويندو دي، نمسح السؤال القديم، نحط الجديد، نمسح دول. تمام. احنا عايزين نطبق بقى السؤال. حلو ازاي؟ عايزين اول حاجه نحجز متغيرين. بص، هو ريبل بيديك الحاجات التحديث ده مش لطيف. هنجد متغير من نوع انت، هنسميه width. بتساوي 25. ونحجز متغير تاني نوع انت نسميه الطول اللي هي اللين، بتساوي 4. عايزين بقى نضرب الرقمين دول في بعض علشان يطلع لنا
الطول، المساحة الكلية بتاعة الأوضة. فنعكس متغير تاني هنسميه التوتال equal بتساوي الويدث مضروب في اللينث. تمام. بعد كده عايزين نطبع الأمر، عايزين نطبع الحجم الأوضة بعد ما ضربناها، فعايزين نشوف المساحة. نطبع برنت، نكتب هنا equal percentage دي كوما، هنا هنطبع ايه بقى؟ هنطبع التوتال. نشوف الكود هيطبع معانا ايه. احنا حجزنا متغير اسمه width ده فيه 25، ومتغير تاني اسمه length ده فيه 4، وحجزنا متغير تالت اسمه total. التوتال ده جواه كل اللي هيحصل هنا. اللي هيحصل هنا هنضرب الويت في اللينث اللي هي 25، 25 في 4 هيطلع لنا الاريا اللي هي المساحة الكلية. فاحنا سجلنا كده المساحة في التوتال. عايزين بقى نطبع المساحة، فهنطبع المتغير اللي اسمه توتال ده اللي متخزن جوه المساحة بعد ما ضربنا الطول في العرض. تعال نجرب الكود. فعلا طلع لنا 125 في 4 ب100. ده كان الحل بتاعي. لو عندك حل مختلف أو عندك سؤال ممكن تسيبه في الكومنت.